كبيدات، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. انا فرحانة بزاف حيت نشارك معكم فرحتي، واخيرا خديت الماكينة ديال الماعن. ها هي la marque LG، صنعت في كوريا. ها هو ال référence ديالها. نوريكم كيفاش دايرة من الداخل. هانتوما لقطة بلقطه، اي حاجة نتوما الاولين. نوريكم كيفاش دايرة. يلا وصلتني غير دابا. صراحة كتهنيك، وخذوا ماركة مزيانه، la marque LG راه زوينة، خذوا ماركة مزيانه. ننصحكم نصيحة، الانسان خايد شي حاجة ياخذ حاجة مزيانه، investir في شي حاجة مزيانه. نشوفوا كتجي بحال هكا بالكرتونه ديالها، كيجيو الفرشيات دايرين بيها. هانتوما شوفوا، انا غنحيد لكم الميكا. بسم الله، نبدا باليمنى يا خويتي. بسم الله ما شاء الله. ها انتم الميكا، ها هي كيفاش كتجي يا اختي. مرحبا بك، مرحبا بك والف مرحبا. غتهنيني هادي المدام الجديدة اللي جبت لراجلي. توصل ليا الماعن. مدام جديدة اللي جاب ليا راجلي، ماشي اللي جبت لي، جاب ليا راجلي. جاب ليا ماكينة الماعن يا اختي. ها انتم تبارك الله كلها inox، راه inox من برا ومن الداخل. انا كتجي في هذا الشيء فيها في الجناب، هانتوما بلاستيك، خصهم تحيدوا هاد البلاستيكات كيجيو في الجناب، يكونوا سادين البيبان. واحدة اخرى حتى هي. هانتوما كاين البلاستيك فيها، هذا كيكون سادينو على حسب البيبان. هانتوما شوفوا خيتي، ها هي بحال ديال البلاستيك حيدت فيها. هاي نوريكم كيفاش دايرة من داخل. هانتوما هنا بلاصة الطابليت وبلاصه الملمع، هادو كيكونوا فيها كنحيدوهم. هاد الفرشيات، هذا راه بلاصة الدواز اللي كيدير ديال الملحة، ها هو الدواز ديال الملحة. وهذا راه الفران، هذا الفران خصكم تقلبوها وديروا الفران، الفران تقلبوها. هذا الفران اللي بغى يقلبها ويدير الفران، اللي بغى يستعمل الفران ها هو نحطو غير هنايا. وهذا الكتاب ديالها كيجي معاها، ضروري تقراو هذا الكتاب، هي ضروري تقراو هذا الكتاب، مهم باش كتعرفوا كاع les programmes ديال الماكينة. ها هو الكتاب ديالها، راه كيجي بالفرنسي وبالعربيه. وهذا ال test، ها هو كيكون هنايا ال test ديال درجه ديال الماء، واش ثقيل ولا خفيف الماء ديالكم. كديروا ليه ال test هذا، كتشدوا كاس ديال الماء وتخشوا فيه هاد اللعيبة باش كتعرفوا ليه الا خرج لكم ال couleur، كتعرفوا اين درجه عندكم الماء، واش ثقيل واش خفيف. هذا هو ال test، ها هو شوفوا كيفاش الالوان اللي فيه. هانتوما ها هي كيفاش كتجي من الداخل. هادي ما عرفتش شنو هي، شنو هادي يا عصام؟ شنو هادي؟ هادو بحال بونجات فيها، ما عرفتش نشوف نبحث عليهم مزيان. المهم ها هي كيفاش دايرة بلاصة الكيسان، ها هما. ولا بغيتو تهبطوها ها هما الفرع هادو كتهبطوهم بحال هكا، ها هي هبطت. بغيتو تطلعوا تتواركوا عليهم بحال هكا وتطلعوا، ساهله. هادو بلاصة الكويسات ها هما. وهنايا عندك هنايا بلاصة اللي بغيتي ديري كيسان هنايا، وعندك هنا بلاصة المعيلقات والفريشطات. غنحيد هاد الشي دابا، باقي فيها الكرتون ديال هذا الشيء، وهذا البلاستيك تا هو كاين فيها، ها هو كيجي لاصق خيتي ديال الصح. خاصهم يشوفوا كلشي الناس، اي حاجة ما تنخبيهاش على خوتي المتتبعات ديالي الزوينات والمتتبعين ديالي من فئات كثار من المغرب وخارج المغرب. اي حاجة كنشاركها معاهم. هذه راه ديال الفريشطات، الميساس، اي حاجة كتستفوهم هنايا بحال هكا، ساهله في عملية هذه القضيه. ما بغيتش ناخذ انا اللي فيها. وهذا راه la vapeur، هذا البخار. وهنا تاني كذلك ها هي. وهاد العيبه ديال الفرفاره هادي خصكم ملي تستفوا المينات ضروري ديروا لها بحال هكا باش تعرفوا انها حتى حاجة ما حابساها. هادي راه كاين جوج، ها واحدة اخرى، حتى حاجة ما تكون حابساها باش ما ديرش لكم شي مشكل في الماكينه. وغنشارك معكم اي حاجه، غندير فيها الملحة وندير فيها هنا الملمع والطابليت، وغتشوفوا اي حاجة مع بعضياتنا. ما تنساوش ديروا لايك واشتراك في القناه، وغنوريكم كيفاش كتجي من برا. ها هي، غنحيدو هادي كانت هي لاصقه هنا، ما عرفت فين هادي، فين لاصقه. ها هي حيدتها ديال الباب. واخيرا الحمد لله، بشوية بشوية الانسان كيدير الحاجة اللي تساعدو في البيت ديالو، وخذوا حاجة مزيانه. راه مارك LG راه معروفة بحاجة مزيانه.